خلق الخلائق بإرادته ودحى الأرض بمشيته ورفع السماء بغير عمد بقدرته الأحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد خلق الخلق وأحصاهم عدد رفع السماء بقدرته بغير عمد بسط الارض بقدرته على ماء الجمد قسم الرزق فلا ينسى من خلقه احد ولم يكن له كفوا احد الحي القيوم عليك العظيم جواد الكريم حنان منان فعال لما يريد والصلاه والسلام على حبيبنا وحبيب ربنا مصطفى مجتبى الذي بعثه الى الجن والانس بشيرا ونذيرا دائيا الى الله رحمة للعالمين شفيع المذنبين حريص بالمؤمنين رؤوف الرحيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ونائبه صلاة وسلاما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تطيعوه تهتدوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتي على أمة زمان يكون همة أحدهم منه بطنه ودينه هواه هو

কোরআন হাদিস থেকে যতটুকু তেলাওয়াত করলাম আশা রাখি একে সামনে রেখে কিছু কথা রাখব সাথে সাথে সকলের কাছে দোয়ার দরখাস্ত যা শুনব আল্লাহ আমাদের সকলকে আমল করার তৌফিক দান করেন ছোট একটা অনুরূপ